يلا تفضل. اقول للاجواد مسند مسلمان الظهر عوان، عسى الله يعين اللي على الوقت عاونا، عقب ما تغير لون وجه الزمان وشال، والارض امحلت وفصول الامطار فاتنا، نسفنا الشجا والهم كله على سحمان، هزع منكبه واشتال حمل الشجا عنا، عرض جنب السلطان لعبيد بن شجعان، وعرض به عليا وفي جميلة توازنا، توازنت انا وعبيد بجوار ابو سلطان، انا نازل منا وهو نازل منا، غطتنا مكارم هيلع مالها حدان، مرور بنا كانه ولد واحد منا، ولا في ألذ من القصايد على برهان، ولولا حلو لذتها عن الشعر هونا، تتالت معاريف السبيعي على العتبان، يسولف بها نايد بداية جبايننا، مجامل ضيف الله يسولف بها العربان، عطاه الونيت اللي على طرته غنى، والعيال ابن حرباش رابط بخشم العان، وقف مع محمد لنجاله تعينا، وانا اقول ما يجحد جميل الرجال انسان، ولو يجحد المعروف ما نجحده حنا، طريق الجحود يسار مع سكة الجحدان، وحنا ليمنه تياسر تيمنا. يا سلام يا سلام، صح لسانك الله.